الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. رئيس الحفل الكريم وأساتذة الأجلة وإخواني الأحبة، أولاً أهنئكم تهنئة بالغة بمناسبة يوم الحرية والاستقلال. أيها الحاضرون الكرام، إننا فرحون مسرورون باجتماعنا وحضورنا في هذا الجمع الحاشد، وبأننا نحتفل هنا بيوم الحرية والاستقلال، وأن اليوم هو ذلك اليوم الذي تحررت فيه بلادنا من سيطرة الأجانب واستيلائهم، ونجا أهلها وسكانها من العبودية والذل والاستكانة والمهانة. والواقع أن كل ذرة من ذرات هذه البلاد نجت وتحررت من أيدي الإنجليز الغلابة وجويهم وظلمهم. أيها الحاضرون، قصة استيلاء الإنجليز على الهند أنهم حملوا في عهد جهانجير البلاط الملكي واستأذنوا للتجارة بمكرهم وبهائهم وحيلهم ودسائسهم، وهكذا أسسوا
أيها الحفل الكريم، تكون كلماتي رسمية فارغة ممجوجة إن لم أبين لكم ما هي غاية الاحتفال بالحرية وما هو غرضه. لذا يجب علينا أن نبينها أمامكم، فاسمعوا أن البغية الأصلية والغاية الحقيقية للاحتفال بالحرية هي أن نفهم أهمية الحرية. وإن لم تحدث في قلوبنا تلك العواطف، عواطف الاستماتة والتضحية، فلا فائدة في تقديم هذا التقدير الفارغ الموجود والتعبير الرسمي. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا